بعد ما كملت دوكا رحت كملت مسحت la poussière تاع الصالون، مسحت هذيك la table تاع الزجاج بهذا ال produit تاع امير اللي ديما ننصحكم به. هذا ال produit بزاف هايل، بزاف عاوني في الدار. كما قلت لكم البنات نستعملوها بزاف حوايج في الدار. تضربي ما على باليش خمس عصافير بعصفور واحد. تمسحي به الزجاج، les meubles، الالومنيوم، تمسحي به بزاف حوايج. كيما انايا لهنايا راني نمسح فيه بالتلفزيون. ما تكثروش البنات، ماشي كي نقول لكم تمسحوا به التلفزيون تروحوا تغسلوه بهذا le produit، juste رشه من بعيد ولا زوج تكفي، ومسحي بهذيك الشيفون. شوفوا هاي لكم النتيجة. بعد ما كملت حبوباتي، دوكا وقت التزرزيق. ياه، نحنا كامل نموت على هاد اللقطة. والله انايا هذه هي الراحة النفسية بالنسبة لي انايا كي نشوف هذا المنظر، الميمان تجري، هنا نرتاح. انا صبيت الماء في الصالون، درت شوية سانيبون هذاك الازرق امير، ودرت جافيل وشوية ايزيس تيست، صابون خاص بالاواني. وكما راكم تشوفوا لهنايا جبدت بال balai مليح مليح، ومن بعد زدت هنايا راني نجبد بال frottoir كما راكم تشوفوا. Bon، هذه هي.